يسلموا ايديكي. أنا اليوم طالعة لبرا. ليش، لوين رايحة أنت؟ على كوافير. إيه لسه ما حليك، أولت امبارح رحتي، لسه ما حلو يطول شعرك. مو من شان هيك، بس أنا ست وصار بده صبغة وشوية تزبيط. بعدين المحل رفيقتي مستلمته، نتسلى أنا وياها، ما بصير؟ لا طبعا بصير يا عمري، ما في مشكلة. هلأ واحد من الشباب بياخدك وبيجيبك. طيب ما بصير روح لحالي؟ مو لهي الدرجة، مو هيك أحسن؟ أصلا لو ما كان عندي شغل كنت أنا بوصلك، بس ماني فاضي حبيبتي. نهال خانو، امتى ممكن تخلصي؟ بدي ساعتين بالكتير. طيب انا عم بستناكي هون. نورهان. نهال، شو اخبارك؟ نورهان بدي اياكي بشغلة. تكرم عينك، شو بدك تساوي؟ لازم اطلع من الباب الوراني. تعي. أمك قالت لي إنك متي. حسيت وقتها حياتي وقفت على فراقك. أنا كمان هيك. بس ليكك هلا قدامي. مو مصدقة يا روحي. لما شفتك آخر مرة كذبتي علي، ما؟ كنت مجبورة، هددوا أهلي بالقتل وهددوني إنهم يقتلوك كمان، فما عرفت شو بدي أعمل. حتى ما قدرت إني موت. بس لما شفتك امبارح فرحت وطار عقلي واجيت لشوفك، مع اني بعرف انه حياتنا ممكن تكون بخطر، بس اجيت. انا مالي خايف من اي مخلوق نهال. بعرف، بس انا خايفة، خايفة عليك منهم مجد. نهال، أنا بحبك، مفهوم؟ أنا كمان بموت فيك. يا روحي خليكي معي، لا ترجعي لعند هذا الحقير، خليكي معي أنا. ما فيني، أنا هلأ متزوجة مجد، صرت مرته لحقي، ما فيني. أنت تزوجتي غصبا عنك نهال، مجبورة، وهذا الشيء ما بيصير أبدا. تعي معي. ما فيني أجي لك، فهمني، بلا ما نشوف بعض ماشي؟ من شان الله اتركني ولا بقى تورجيني وشك. نهال، نهال وقفي وقفي وقفي، امشي معي ولا تخافي. لك فهم علي، أنا ما فيني روح معك ماشي، فهمني. المهم شفتك، وهي اللحظة ما رح أنساها بكل حياتي، ورح ضل حبك طول عمري، بس مو أكتر، ما فيني أكتر، وما بدي يكون غير هيك. وليش ما بدك؟ عم اقول لك تعي معي وأنا مستعد أتحمل كل شيء، المهم نكون سوا وتتركي لهداك الواطي. لساتك ولد، أنت ولد، والمصيبة عم تخليني أتولدن معك كمان. خليكي خليكي. ما فيني حبيبي. نهال لا تروحي، نهال خليكي، نهال لا تلحقني أحسن لك، ولا تناديني باسمي. إذا رح تضل عم تعمل هيك رح أغلط غلطة أكبر من اللي غلطتها. يا روحي اتركني بحالي. يلا بخاف.